صحيتو كان حبيتو باش ندير وصفه حميص سريعة على طريقتي، بدلوها نهار العيد ترافقوها مع الشواء. نجيب فلفل حلو، فلفل حار وطماطم وثوم، نغسلوهم بلح بالماء على الجراثيم حشاكم. بعدين نجيب الصينية نتاع ال four نتاعي، انا نشوطهم في ال four بلا هرج ولا والو. نجيب صينية ال four نستفهم كما هكا كما الجنود تاع العسكر، نستفهم، زيد راس ثوم ما تنسوهش، نستفهم الكل في الصينيه. وهذا حميص ساهل وبنين ويجيكم روعه على طريقتي. بعد ما شوطته مليح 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 في ال four، قشرت الطماطم. شوف حتى الطماطم تتقشر سهلة وتحافظ على شكلها. انا ما ريحتهاش، قصيتها وقشرت الفلفل ثاني، قشرت الطماطم قطعتها وقشرت الفلفل حتى هو الحار قطعته خشين. الحميص نشري خشين، درته مع الطماطم ونزيد الفلفل الحلو حتى هو ثاني، نحيت له القشور الكل. وريتكم كيفاش نقطع فيه، شوفوا كيفاش انا مقطع بالموس المنشار، قطعتها كما هكا خشين ونزيد نديرها مع اخواتها الاخرين فلفل والطماطم. شفتوا مليح، انا ما ندير له حتى اضافات اخرى. والثوم حتى قشرته وقصيت رقيق درته معاهم، ما نزيد له حتى اضافات. شوي ملح وشوي زيت وخلط، يجيكم روعه ويجيكم بنين، معناها ما عندكم ما تقولوا، معناها يجيكم بنين بنين بنين. جربوه وان شاء الله ما تندموش، ترافقوا مع الشواء وعيدكم مبروك مسبقا. bye.